الاتصال والاشتقاق. الوغ هذا هو الدرس الاول ديال السنه. بون الهدف ديالو هو فقط واحد المراجعه شامله ديال النهايات، وكنستعملوا النهايات باش نتكلموا على الاتصال ديال داله في نقطه او الاشتقاق ديال داله في نقطه. الوغ نبداو اولا باتصال داله. دونك بالاتصال، وبالضبط باتصال دالة. خاصنا نفهمو ان عندنا جوج ديال الحوايج في هذا الاتصال الدالة. عندنا اولا الاتصال دالة على مجال. اتصال دالة على مجال، يعني مثلا اللي كنلقاو فيه الأسئلة بين أن الدالة متصلة على مجال واحد زائد ما لا نهاية. على المجال مثلا نعطينا مثلا على المجال جوج حتى زائد ما لا نهاية. ألوغ منين كيطلب لنا الاتصال على مجال، هذا عنده واحد المجموعة ديال الخصائص كنستعملوها، واحد 4 ولا 5 ديال الخصائص، بزاف ديال الخصائص، ولكن ساهل في الحساب. احنا غادي نشوفوا المثال ديالو ساهل، ما فيهش الحساب، فيه فقط كنكتبوا جمل، يعني الجمله الاولى الجمله الثانيه جوج ثلاثه الجمل وكنحبسوا فقط. هادشي اللي كاين فيه. بينما كاينه حاجه اخرى اللي هي اتصال داله في نقطه او لا بين قوسين على اليمين او لا على اليسار. مثلا اتصال، ادرس اتصال f في النقطة x يساوي مثلا 1. الوغ في هاد الاتصال في دالة عندنا خاصية وحدة غادي نستعملو صافي، ولكن فيها شوية الحساب، يعني فيها حساب نهايات. وبصفة عامة النهايات التي نلقاو هي نهايات على أشكال غير محددة، يعني الشكل غير محدد، يعني فيها غادي خصنا نستعملو طرق ديال الشكل الغير المحدد. الوغ نعطينا اولا الخصائص ديال الاتصال على مجال اللي هو سهل. اشنو كيقول لنا الخصائص؟ انا نعطينا الخصائص وهي واحد المجموعة كنشوفوها دقة واحدة. غادي نعطي اولا المعلومات. اذا كانت f و g متصلتين معرفتين ومتصلتين على مجال I، فإن غادي نكتبهم خاصية وحدة تبع الأخرى. دونك فإن المجموع ديالهم يعني f زائد g متصلة على I مباشرة. الفرق ديالهم f ناقص g متصلة على I. الجداء ديالهم f في g متصلة على I. القسمة ديالهم
الوغ القسمة فقط هذه اللي هذه كيكون عندنا فيها واحد متصلة على إي، بحيث خاص هنا قسمة خاص المقام ما ينعدمش، يعني خاص جي دو إكس يكون كيخالف الصفر. يعني خاصنا ملي كيكون عندنا القسمة كنتأكدوا أن المقام يخالف الصفر. إذا اف على جي متصلة على إي، وأيضا المركب ديال الدالتين اللي هو اف كنكتبو اف غون جي حتى هي متصلة على إي. الوغ بحالاش إلا بغينا نطبقو هاد الفكرة، إلا بغينا نطبقوها مثلا نقولو هل الدالة اف ل x تساوي مثلا 3x ناقص 4. على ندير الجذر مربع في البسط على في المقام x ناقص 7 أو لا x ناقص x زائد 7. دونك سؤال هل الدالة متصلة على مجال تعريفها؟ الوغ ما عطاتش دي اف، اذا اولا غادي خصنا نلقاو دي اف ديال هادي، عاد من بعد نشوفو واش هي متصلة عليه. الوغ دي اف شنو هو المشكل في هاد الدالة؟ المشكل فيها عندنا جذر في البسط وعندنا واحد المقام، دونك خاص يكون ما تحت الجذر موجب والمقام ما خصوش ينعدم. يعني إلا بغينا نكتبو دي اف ومجموعة الأعداد x التي تنتمي إلى R، بحيث خاص يكون ما تحت الجذر موجب، يعني 3x ناقص 4 أكبر من أو يساوي صفر، ويكون المقام يخالف الصفر، يعني x زائد 7 يخالف صفر. الوغ 3x ناقص 4 أكبر من صفر، ندوزو 4 للجهة الأخرى غادي تعطينا 3x أكبر من 4، إذا غادي تعطينا x أكبر من أو يساوي 4 على 3. دونك هذا هو الشرط الأول، أن x خاصو يكون أكبر من 4 على 3. الشرط الثاني x زائد 7 يخالف صفر، ندوزو 7 للجهة الأخرى غتولي x يخالف ناقص 7. دونك هذا هو الشرط الثاني، x ما خصوش يكون كيسوى ناقص 7. إذا باش نلقاو هذا المجال، دونك كنديرو المحور ديال الأعداد الحقيقية. راه غادي نحتاجو للعدد 4 على 3 عدد موجب، وغادي نحتاجو للعدد ناقص 7 سالب. الوغ غادي خصنا أن إكس يكون أكبر من أو يساوي 4 على 3، يعني كيبدا من 4 على 3 هنا وخاصو يكون أكبر من 4 على 3. والشرط الثاني كيقول لنا أن إكس ما خاصوش يكون كيساوي ناقص 7، يعني فاش كنقولو ما كيخصوش يكون كيساوي داكشي فاش كنديرو عليه واحد الدورة، يعني راه هاد العدد ما خصوش ينتمي لمجموعة التعريف. إذا بالنسبة لنا المجموعة ديال التعريف نبداوها مباشرة من 4 على 3 ونمشيو حتى زائد ما لا نهاية، وما ندخلوش ما غاديش يكون داخل فيها ناقص 7. إذا دي اف غادي تكون هي المجموعة اللي بادية من 4 على 3 غادي حتى لزائد ما لا نهاية. 4 على 3 غادي يكون مغلق لأن x أكبر من أو يساوي، يعني 4 على 3 ينتمي إلى المجال دي اف. دونك هنا لقينا دابا دي اف، بقى لينا نتكلموا دابا على الدالة هذه واش متصلة على المجال التعريف، وقلنا غادي نستعملوا الخصائص ديال المجموع الجداء الفرق ولا المركب.
الوغ كيفاش غادي نقولوا؟ غادي نقولوا ان هنا عندنا القسمه ديال دالتين، عندنا واحد الداله الفوق وعندنا داله لتحت. الداله اللي في التحت سهله، هي داله الوغ ماشي داله خطيه ولكن داله تآلفيه، هي متصله على المجال التعريفي، يعني 4 على 3 زائد ما لا نهايه، ما فيها حتى مشكل، لان ما كتنعدمش. الداله الفوقانيه هي فيها مركب ديال دالتين، فيها الجذر ومطبق على الداله 3 اكس ناقص 4 اللي هي ايضا داله تآلفيه. اذا غادي نقولوا في البسط عندنا داله مركب دالتين، الجذر مربع وداله تآلفيه، فهي متصله، مركب هذه الدالتين متصله على المجال 4 على 3 زائد ما لا نهايه. ثم المقام دالة تآلفية متصلة على المجال 4 على 3 ولا ينعدم. إذا قسمة الدالتين هي أيضا متصلة على المجال 4 على 3 زائد ما لا نهاية. راح نكتبها، غادي نقولوا لدينا الدالة، نشوفوا البسط هو الأول ديال الجذر ديال 3 إكس ناقص 4 هي مركب دالتين. الأولى هي دالة الجذر مربع، إلا بغينا نكتبوها هي الدالة إكس اللي كنربطو بجذر إكس، و دالة تآلفية اللي هي إكس كنربطوه بثلاثة إكس ناقص 4. دونك هي مركب دالتين، الدالة الأولى والدالة التآلفية كيدايرين هاد الدالتين معرفتين ومتصلتين على المجال 4 على 3 زائد ما لا نهاية، لأن هادو دوال سهلة، دالة الجذر المربع والدالة التآلفية كنسميهم دوال اعتيادية، هادو دائما كنعرفوا أنهم متصلين وعلى المجال ديال التعريف ديالهم. دابا شفنا تكلمنا على البسط، بقى لنا المقام، راه خصنا نتكلموا عليه. هو الدالة إكس كنربطوه ب إكس زائد 7 هي دالة تآلفية متصلة على المجال 4 على 3 زائد ما لا نهاية. دونك بينا ان دابا البسط بينا انه متصل، بينا ان المقام متصل. دابا عاد غادي نجيو للدالة اف اللي غنقولوا دابا راه هي قسمة دالتين، وحدة الفوق وحدة لتحت متصلتين على المجال، و غادي نقولوا ان المقام راه ما كينعدمش على المجال 4 على 3 زائد ما لا نهاية. اذا فاف متصلة، معرفة متصلة. إذا الدالة اف هي قسمة، يعني هنا كنستعمل دابا الخاصية ديال القسمة، يعني الخاصية ديال هادي اف على جي. استعملت حتى دابا المركب، فين هي المركب استعملت المركب هنا، المركب اللي شفناها هاد اف غونجي متصلة على اي، ثم استعملت